كسلانة ونايطة وحركتها بالبيت بطيئة كتير وبتسل البدن والعافية، بتمشي مثل البزاقة ويا من تراها هلكانة وتعبانة وفطسانة، ومن شو ما بتعرفي. وقديش عمرها؟ 22 سنة. بس وينك الصبية؟ إن قالت لك جعت صدقيها، وإن قالت لك تعبت كذبيها. يا عليم الله لو بتميل على حيط بتهده. لك لما بتتكاثر مع ابني صبحي بتكسره، عصبها ماكن وعظمها قوي. شو هالحكي؟ طيب من امتى اكتشفتي هالشي فيها؟ يعني بدك تقولي بعد ما حبلت، لانه حبلت بعد دخلتها بكم شهر. وشوفي بقى غلاظتها بالوحام، هي من غير وحام دائما بتعمل حالها مريضة. اجاها بقى الوحام وزاد دلال تقبريني على مرت عمي جاي على بالي كيت، مرت عمي جاي على بالي كات. وانا عم ارقد لها مثل الصانعه وهي قاعدة ومبرطعه، لا وما بتشيل غراض بحجة الوحام والمرض، بس عند الفوته والطلعه بتشب مثل الضبعه.